ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. يلا بينا بقى نعمل الحواوشي الاسكندراني في البيت. طريقة الحواوشي الاسكندراني حلوة خالص، بس هنعملها بطريقة المحلات. يعني هنعمل كل تكات المحلات بأحسن وأبسط طريقة ممكن توصل لست البيت. تقدري تعمليه لعيالك وما يتعرفش خالص انك عاملاه في البيت، ويبان انه هو معمول في المحلات. بس يا ريت لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب، ويا ريت تفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. والطريقة سهلة وبسيطة خالص، بس اتبعي الفيديو كله بخطواته. يلا بينا نبدأ الطريقة. معانا هنا كيلو من اللحمة، بس يكون فيها نسبة دسم ما يقلش عن 25%. يعني 750 لحمة و250 جرام دهون. معايا هنا طبعا تبقي فرمها سواء في البيت، هتقدري تتحكمي في الدهون. بره البيت تفهمي الراجل انك هتعمليها حواوشي. طبعا انا هكتب لكم كل المقادير في صندوق الوصف، كل حاجه، لان ايه ما طولش عليكم الفيديو. طبعا احنا حطينا كل التوابل اللي هي مطلوبه، وكل كل السوائل. ما تقلقيش خالص، السوائل دي مش هتبان مش هتأثر على العجينه، لان احنا هنظبط الدنيا ونخلي العجينه متماسكه جدا وما فيهاش اي سوائل. طبعا انا هضيف كل المقادير على بعضها وهبدأ اقلب كويس. طبعا في اضافة للبصل هنحط 4 بصلات كبار. طبعا انا مش بعصر البصل زي ما انتم شايفين كده بميتها، لان هو ده اللي بيحلي الحواوشي. طبعا خدي بقى دعك على قد ما تقدري، حوالي ربع ساعة تدعكيها دعكة حلوة لغاية ما بصي بقت عاملة ازاي. بقت عبارة عن قطعة لحمة متماسكة مفيهاش اي دهون. واخده بالك؟ طبعا انا عملتها بالليل وهتبلها من بالليل للصبح. يبقى انا كده هعمل ايه؟ من بالليل للصبح. زي ما انتم شايفين بغلفها كويس عشان خاطر ما يخشهاش هوا، وعشان خاطر اضمن انها اللحمه اتبلت واتشربت من التتبيله كويس. طبعا انا هحطها في التلاجة من بالليل للصبح. انتي تقدري تعملي زي ما انت عايزه، بس اقل حاجه ساعتين في التتبيله. معايا هنا كيلو دقيق، معلقه لبن بودر، معلقة بيكنج باودر، معلقة سكر. طبعا الدقيق نكون نخلينه كويس، ومعلقة خميرة. طبعا الخميرة انا هعملها بره عشان اتأكد ان الخميرة بتاعتي كويسة، حتى لو انا عارفة ان الخامة بتاعتها نظيفة برضو لازم اتأكد. انا بحب دايما اعمل خميرتي بره، ما بحطش كله على بعضه حتى لو انا واثقة. بجيب نص كوباية مية دافية وبحط عليها معلقة سكر برضو، وبحط عليها معلقة خميرة كبيرة. طبعا اقلبهم مع بعض كويس لغاية الخميرة ما تدوب في المية. لازم اتأكد ان الخميرة دابت عشان تتفاعل كويس. طبعا احنا في الحرارة دي العجين ما بياخدش وقت، بيطلع بعد نص ساعة بالكتير، وخاصة لو انتي مطبخك حر. نقلب كويس زي ما انتم شايفين، وهغطيها على جنب. طبعا انا هعجن برايب زي ما انتم شايفين. حطيت الخميرة لما اتأكدت انها اتفعلت. طبعا ده عندي رايب. هبدأ بقى انزل واحدة بواحدة. الرايب انا مدفياه عشان ما ينفعش نحط الرايب ساقع ولا سخن، يا دوبك طيرت البرودة منه لانه كان في التلاجة، او تسيبيه قبلها بساعة عشان ياخد حرارة الغرفة. انا حطيت هنا كوباية ونص رايب. طبعا حاطين نص كوباية مية على خميرة، يبقى كده معدل كوبايتين
سوائل لكيلو دقيق، طبعا حسب احتياج الدقيق. طبعا انا الدقيق محتاجش مني نهائي، محتاجش سوائل تاني، بس عايز دعك. يعني لما تلاقي الدقيق العجينة معاكي كده، اوعك تحطي لها حاجة، لازم تخدميها الاول كويس، لازم تخدميها كويس. طبعا انا فضلت اعجن، انا عايزة عجينة لينة بتلزق. بصي انا فضلت اعجن وكانت بتلزق جامد، ولكن انا هعمل عيش شبيه العيش الفينو او البلدي. لازم العجينة تكون بتلزق، ما ينفعش تعمليها جافة، هيطلع معاكي العيش مش حلو. انا طالع العيش معايا زي في لولي بابا كده، وحلو وجميل، وكان طعمه تحفة صراحة. اهو شايفة بتلزق، العجينة بتلزق، بعد الزيت كمان بتلزق اهو. غسلت ايدي، ادي الايد اللي معجنتش بيها اهو، زي ما انتوا شايفين. هنغطيها نركنها على جنب. هنا بقى تاني يوم انا طلعت اللحمة بعد ما عجنت العجينة، يعني عجنت العجينة الاول بعد كده طلعت اللحمة. ابدأ بقى اعملها كور على قد العيش، يعني على قد رغيف العيش، واخده بالك. طبعا بصي زي ما انت شايف، لا في سوائل ولا في اي شيء، قطعة لحمة قطعة لحمة، ما فيهاش اي حاجة. بس انا للأمانة جبت حزمة بقدونس، بس ده تاني يوم، مش في نفس اليوم، مش في اليوم اللي عملت فيه اللحمة، تاني يوم، لان الخضرة بتدبل في في اللحمة لو اتسابت معاها لتاني يوم. تاني يوم الصبح جبت قرن فلفل، قطعته رفيع خالص وفرمته ناعم، وجبت حزمة بقدونس برضو فرمتها ناعم زي ما انتوا شايفين كده، ورحت ضيفاها وعجناها عجنة تانية. يبقى انا كده ايه، تاني يوم بضيف على اللحمة حزمة بقدونس وقرن فلفل ناعم، يكون حار غير حار انتي وراحتك. بس كده عملت لي كور اكتر بكتير من مقدار العيش. يعني كيلو دقيق عمل لي 10 ترغفة كبار، 10 كبار. طبعا الكور زي ما انتم شايفين اكتر، يعني الكور عملوا 16، فطبعا اكتر بكتير. سبت الباقي لتاني يوم برضو، ما جراش حاجة يعني. الكور دي حطيتها في كيس وحطيتها في الفريزر لتاني يوم، ممكن اعملها مرة تانية على حسب ما انت عايزة. زي ما انتم شايفين الموضوع سهل وبسيط، والعجينة تحفة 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 يا جماعة. تعملي احلى حاجة في بيتك، احلى من اللي بره بكتير. تدهني ايدك بقى دهنة زيت، وابدأي ايه، قرصي بقى حسب ما انت عايزة. يعني عايزة تحطي الرغيف من فوق والرغيف من تحت، ماشي. عايزة تعملي رغيف واحد وتحطيه في قلب بعضه، ماشي. عايزة تجيبي رغيف تفرديه وتعمليه نص نص، ماشي. ده حسب احتياجك انت. زي ما انت شايفة الموضوع سهل وبسيط، وتقدري انك انت يعني تشتغلي فيه في نص ساعة، يعني تخلصيه سهل، ما بياخدش وقت خالص. التقريص زي ما انت شايفة انا قسمتهم على 10 ارغفة. انت بقى زي ما تحبي، يعني لو مش عايزة العيش كبير اقسميه، هتكتري عن كده. بس انا كده هخلص كده التقريص اللي في ايدي ده، وهبدأ بقى ايه، خلاص كده زي ما انت شايفة كده، اديني خلصت. بس كده هسيبهم بقى يرتاحوا، هسيبهم يرتاحوا قد ايه، هي 10 دقايق، ما تزوديش عن كده عشان انا مش عايزة العيش يخمر. اي كيس عندك بتفتحيه كده وبتحطيه ايه، تقفليه من فوق كده، تغطيه من فوق اهو، اكياس نظيفة تغطيها من فوق، وتسيبيه يرتاح قيمة 10 دقايق بس. خلاص كده بقى انا ايه، هوريكي تحطي العيش ازاي بالطريقة اللي ناسبتني، يعني انتي بالطريقة اللي تناسبك
انا طبعا حطيت موتزاريلا مع اللحمه، وبحط كمان موتزاريلا على وش الرغيف من بره، بتطلع طعمها حكايه. وانتي برضو راحتك. يعني في الرغيف ده حطيت موتزاريلا من ناحيه واحده، في العيش التاني هحط موتزاريلا تحت العيش وفوق العيش. وهوريكم بعد ما يستوي اللي حطيت فيه على وشه موتزاريلا واللي ما حطيتش. بصي اديني اهو حطيت هنا ايه، حته موتزاريلا ونزلت عليها اللحمه وحطيت من فوق. عايزه اقولك كان تحفه، كان تحفه. بصي انا بعمل ايه، زي ما اكون ماسكه قماشه وبكشكشها، حتى لو اتقطعت منك ما تقلقيش، داريها بالعجينه اهو. سهله قوي وبسيطه قوي. هوريكي برضو تاني عشان ايه، لازم الزيت لان الدقيق طري جدا، العجينه قصدي طريه جدا، العجينه طريه وبتلزق جامد، فلازم عشان خاطر ان انا اتفادى ان العيش يلزق مني على الرخامه بلازم ادهن زيت، ورا كل رغيف ادهن زيت. بصي بصي انت بتكشكشي، وابدا بقى ان انا ايه، اظبط الرغيف واقلبه. بصي بيتقلب معايا بسهوله ليه، لان انا اهو. وادي حبيبتي بعد ما طلع من الفرن، شايفه التسويه وجمالها، تحفه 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 تحفه، جميل جدا، روعه روعه روعه، كان طالع تحفه زي ما انتوا شايفين. وانتوا اللي تشوفوا وتقدروا. يا ريت لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب، ويا ريت تكتبوا لي كومنتاتكم وتعليقاتكم، يهمني خالص. سلام يا حبايبي. زي ما انتوا شايفين، يا رب الفيديو اعجبكم وينال اعجابكم، ومتنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب. ومع السلامة حبايبي.